وكملنا الغرفة غسيل وتنظيف وشكلنا الإنارة والكهرباء. هسه راح نشغل لكم وتشوفون. يا الله وقول بسم الله. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف اللون، شوف اللمعان. بقى بس البردة، البردة اما اشد هاي ام السحب او اشد هاي النوعية الثانية، هيك تجي جنب سبلت تنظف ونغسل، الدقم منشدة حسب الاصول، كل شي رجع لمكانه، تنظيف على اخر حباية. شوف والتعب يقرأ الف. 4 ايام شغل مستمر. هاي اعطوني رايكم، اعطوني رايكم بالشغل. حلو مو؟